طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كما نسأله تعالى أن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. وبرات أحواتي يا حتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا يجمرنا يوم استي ناي رمضان التتحاجة تمالي تآية يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تبل أبتاني تقوى تزاربنا مالتيو. لوم دما مسأة تآية ربنا عز وجل أياما معدودات إلو إذا شهر رمضان زياء أيام معدودات مخانا مسكلت لنا بدحريو كابتي رخصة التوهاب كابتي رحمة ربي. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر له. انت دا حد سبب حمام اللقينو وياما قشا اللقينو كالي جيزي نخصهم رب العالمين عذر هبوهم. إذا آيازي فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر تبل كلتا جيزي أبتا نايسيام تتقيسا بدحريوين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه له ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر له. إذن إذا فعدة من أيام أخر تبل رحمة الله بخلقه في التيسير ورفع الحرج. الله سبحانه وتعالى كل أوامر كإززن كله رحمة له أبتت إزازاتنا يربي. ولذلك أن من أعظم ما يعرف به ربنا سبحانه أنه رحيم بعباده. كابت زعب صفاتنا يربي مجلسه رحيم ببارتناته، وأن شريعته قائمة على التيسير. كل شريعة دين الإسلام دماني أب يسر أب سهل تمسري تزلو لا على العنت والمشقات. مشقة دلو دشجر يقولون بديننا. ولهذا ربنا عز وجل تايلو لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. لا يكلف الله. بسورة البقرة بسورة الحج دمان ربنا عز وجل ما جعل عليكم في الدين من حرج له ملة أبيكم إبراهيم حنيفا. ملة سيدنا إبراهيم تمناتهم من قدي ناويناتهم من قدي تتحازنا. ما جعل عليكم في الدين من حرج. دشجر دصقم دصاببسي أبدين أيقبركم لكم من يلو ربنا عز وجل. إذي رحمة نيرب دما أبزن آيات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر قبل كل ربنا عز وجل رحماناتو عزيزكم يزخون يكون كتفتسمون لكم أيبلن تايداني. فالمريض لا يصوم حمامة أيتصومني، والمسافر لا يصوم بياشاي تخونون أيتصومن، يعني قديتهم أيكونن. والعاجز كل زي بلو عدميو دفي وعبي كوينو ويحبرت حمام حدار ذلو تخوينو. العاجز إذا دماني يطعم مقبت رح يبلع. وهذا من تمام الرحمة. إذا حجي قابتي ملو رحمة نايزيدين يزي مالتو. ولذلك كلتجزي كدك من كلا إذا فمن كان منكم مريضا يلو أبتخاليك دماني ومن كان منكم مريضا كل كله تأكيد على اليسر ورفع الحرج. بقار أبزي دين أبزي شريعة زي تشجر دتصابب يبلنان مالتيو. من حكمة الله في التشريع مراعاة أحوال المكلفين. تاتي إذا الزخونت كتمتس إن كلا ناي ربنا عز وجل نتي مكلف نتي بارياناتو انتاي جيروليو مراعاة جيرولو تشجر تخوينو عفو تباهلو مالتيو. فلم يوجب الصيام على المريض والمسافر. نتي قياشاي نتي زحمي مدلس أداء حجي خاتت أماي تبهالة. إذن أن من صيام
أن من صام مع المشقة دا تشجرن كله التي تضر به مدماني ضرر قدعات ناوردن كله دصوم سب خالف مراد الله تاني ربي دليت نعا خلاف غير الله لأن الله لا يريد العسر ربي بشجر ايدلينيو يريد الله بكم اليسر إله رب العالمين كف كسلنا خجرها لنا إزدلي مالتي إذن أن القضاء تقضاء دصوم سب بدل عن الأداء حج ختصوم ما زقباكا دحن أب حمام سلزلها ويا مقشا سلزلها هالي جزي فعدة من أيام أخرى تبهلك إذن بدل نيتا أداء قضاء تقبر الخمالتي انتا يبلو الرخصة إذا وجد سببها انت دا رب العالمين رخصة هبنا فقاد هبوكا انت دا حميمك وإدمان انت دا قياشاي كوينكا قبلكا قلو فالأفضل فعلها إذا كان في تركها مشقة انت دا قياشاي كوينو امو دشجر انت دا خوينو نا تشجر كتصوم يقولون أين يبلغ انت دايلك كفطر يحش يبلغ مالتي اذن هذا الدين كله يسر وسهوله زلويو حديث لنا اب صحيح مسلم حديث ابي هريره رضي الله عنه اتا ايه اب سوره البقره بتمجرشا زلا لله ما في السماوات وما في الارض وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله مسوردت اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة كلهم كبيدوهم انت أتبل رب العالمين سماوات مريت ناتوي لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أبوش تخم حرخرخ تبل تحاسبوان ويدم بقلت تقبرون بوشت نفسكم من تحاسبون كله يحاسبكم به الله كل ربي كحاسبكم يو تحاسب كاي يكون تقبروا زلخا كله مسوردت نصحابة شجروهم ناب رسول متيهم ثم بركوا ببركم دويلهم فقالوا يا رسول الله لهم قولوا أخ الله كلفنا من الأعمال ما نطيق كل رب عززنا نخوليو صلاة نخوليو صيام نخوليو جهاد نخوليو صدقة نخوليو وقد أنزلت عليك هذه الآية ذا آية ذي أوريدا زلا قنا ينخلنا ما لا نطيق حج وريدو أو تخفوه ما في أنفسكم بوشت نفس هذا حسب كاي قيترفس رب حسابك قبرل كان دحر كوينو زي زين خلائنا إلهم نابروس المسموتو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتاب كمتم قديمكم زنبورو سب مصحفت زبولو كمودكم كتبلو دليكم سمعنا وعصينا الكايز لخ سمعنا لنا أين تقبروننا دماني لهم تمزحلفوا سمعنا وعصينا لهم قولوا إلهم رسول عليه الصلاة والسلام استخاتكم كتبلو زلكم سمعنا وأطعنا يا رب تعزز كنا سمعنا حراينا تمأزيزنا لنا غفرانك ربنا وإليك المصير يا رب غفر لنا نابخاي مملسنا زبل طرح دعاء قبورو سمعنا وأطعنا بوليكم مسبولهم فلما اقترأها القوم كلهم سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير اندابولو خدقاقوا مواجميرو أبقى خلو ربنا عز وجل آية وريدة آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون تبل إلى قوله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها بقار حانت نفس زي تقولوا لعقمة ربي أي إزدانيو تبل ناسخات تآياتي قدما زوردت نسا منسوخة خوينا زي آدماني ثابتة خوينا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إذن إذن تأيو زرئنا الصحابة فريحهم أبوشت نفسها تحسبوا بحسب كان الشيطان وساوس كنديالو كله زنت دا تحسب انت دا أخوين كاس جيت أفئنا لهم لكن فخفف الله عنهم رب العالمين أوديد لهم ولذلك تقاعد عظمى تعبي ممرح التالاتنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت تاد سرح كيا خير
خير تتصحفلك وعليها ما اكتسبت تاشر دقبر كان ما بتقبار كاد أمبر بتحاسب كاي زنبر كاد يكون بتاد سرح كايا تباهلو ثم قال تعالى مرشدا عباده كلاتنا دعاء نقبر ربي عزيزنا وقد تكفل لهم بالإجابة إذا دعاء جاءت قبروا أدماني أنا تقبلي إيلو ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا يعني انت دارسيعنا كاب فردديو كاب قلديو بمرسع انت قديفنا او اخطأنا ويدماني مسيلاتنا حنت نقر بجهل دماني انت دا سريحنا يا سني رب العالمين لا تؤاخذنا اي تحاذلنا بو حساب اي تقبرلنا رب زي دعاء خنقبر ورب دماني قد فعلت له ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا كم تم نقدمنا زنبورو أعمال شاقة كبد زخونة دا عزيز كايوم كمو أي تقبرلنا أبز شريعنا يا رب تبل دعاء رب العالمين كنبلا عزيزنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا رب العالمين دماني أب حديث أبي هريرة انتايلو قال نعم أبكالي رواية مان قد فعلت خلاص تقبل لكم إلو ربنا عز وجل إذن أب شريعناتنا كل تيسير وتسهيل يزلوه ولهذا حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما نبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أعطيت 5 لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي عمشت نقرات تواهبه إدميز نبور أنبياء ذي توهابون إلهم نصرت بالرعب مسيرة شهر نابت ألايك خيدن كله ورحي من قد ورحي اخترفن خلو الرعب رعد خمداتهم غيروا اللي رب العالمين ولذلك فتح مكة النبي عليه الصلاة والسلام كموت خلو يمتسأ لهم السمعوا كلهم شبد بدي لهم أبدأتوا تفيهم مالتي هذا مسيرة الشهر ورحي اخترفوه خلو من قد قعزو كلاتهم كم دفرحوا غيرهم حدي وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا مريت دماني رب العالمين وقتنا يسلات تأخيلو أبتا مسجد تريكوينو كي تسجدوا أيكونن تاداني طهور غيرو لي مريت كلها بملئتا مسجد غيرو لي وقت سلات تأخيلو أبزر كبكا خم تسجد فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليسلي أب أمتي أبزخوني يكون بوتان مداها اللوت صلاة انتد أركيباتو يسجد إلى الرسول عليه الصلاة والسلام ولا أبلع عليه السماء هالو ولا أبوشت بحر هالو ولا أب مركب هالو أمك أبزخوني يكون أيما رجل من أمتي أدركته الصلاة تد أركيباتك فليسلي له وأحلت لي الغنائم لهم كابتي نعي أماناتي اتفقدلنا دماني غنائم أبوقات تسلبات رخبو ولم تحل لأحد قبل قدمنا زنبورو أنبياء تدع أبوقاتهم كل تي نايت ألا زنبري يكب حاو خاب سماي تورد تبولعوني رمالتي لكن عين أمتي أفقدوا لنا رب العالمين نابانا خملسي لهم وأعطيت شفاعة دمان توهبي لهم نعم شفاعة كل له لكن شفاعة العظمى الكبرى تزعبت شفاعة سبب موقف تطو مسبلة صحي مسكونو شفاعة يا رب بحساب أتوم لهم لشفعوا النبي عليه الصلاة والسلام وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة كابتزتوا هذا الندمة نبي خلا أخذ كله أبتهز بوسن يدل أخنيرو وبعثت إلى الناس عامنا مل عالمنا كل دماني أنا تلاقي إلهم عليه الصلاة والسلام ولذلك أب حديث انتهى لنا إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان شوف كابت تيسيرنا يا ربي بخطأ بقيقاد قبركايو بمرسعس قبركايو وما استكره عليه تجدد كاجددو مخاز قبركايو إذي كله تجاوز عن أمتي رب العالمين عفو ومن أمتي له وهذا أصل عظيم فالمخطئ لا إثم عليه ذنبنا بقيقاز قبركاي ذنبي أي تتحزلوني خا والناس لا إثم عليه درسع ذنبي يقولون زدك أسى ذنبي يقولون والمكره تجدد ذنبي يقولون هاي أي رحمة أي رحمة أعظم من هذا كابد عبي رحماسي انتهى له
كلما زادت المشقة بل انت دقا حانت نقروين جيركايا رب عزيز وائلكا أقاط عم خوينو مشقة دلوا انت دقا خوينا كندت مشقة دما أجر تركب وكلما يعني أبخادع عن عبادة الله يعني ديت خولت خوينكا رب العالمين خفيفو الكالو لكن تدقى سعير كادماني جير كادماني كلما زادت المشقة زاد الأجر مثلا حج كيدكا فردي إلكا خيدكا لخا عمره خيدكا زحمة إني حكا بزوح تسقمكا كندت تتنحا كادماني كندت تتشجر كادماني أجر ربي هبكا مالتي لكن قلي فهم غير مندبت تخكل زي كون سب كم زردو له مشقة اندحر له خوينوس أجر ذلك خوينو يسمعه يعني عم مشقة خاتو أبشقر كاتو يدلي لا الأجر تأجر ترخبه بمنتا انت دا تباهلو على قدر اتباع السنة نتا سنة انت دا تختيل كادا أنبر مشقة سلز قبر كايكون كان أجر تركب مالتي إذن حديث عبد الله بن مسعود نبي عليه الصلاة والسلام سلسة جزي هلك المتنطعون هلك المتنطعون هلك المتنطعون لهم بتوم تنطع ذلهم تشدد زقبرو أبشجر نفسهم زودوا قوة رب فكيسلهم كله زياتهم طيف يوم هلك لهم النبي عليه الصلاة والسلام إلا مستعبادة تتحيزوا زمت أقاد أمخينو كم رمضان تصيب كالخا صمئي برتع صحي نيرو حمام يبلكان قلت صيم كان لخا لكن صمئي زيادة صمئكا كندت تصماكا أجر لك أب عبادة بحج كيدكا بزوح سبت صنيحو تشجر كاجر كان لخا كندو دماني أجر لك مالتيو أبدينا بأرب شريعنا ما جعل عليكم في الدين من حرج بشريعسي رب العالمين دشجر زخب النجر هاي قبر لنا ما جعل عليكم في الدين من حرج تدعيلو أي كل حكم يؤدي إلى الحرج غير معتاد في الشريعة ترفعه تخون يكون تأزازنا يرب تدعى ميسيو تدعى شجر تقام لك خوينو رب العالمين عفو لك مثلا دويلك تسجد لك حميم كاي تخيلني خا كوفي لك تسجد كوفي الكاوين تسجد اي تخيلني خا بوغوخين كتسجد شوف الآن رب العالمين كما يجيروا ما جعل عليكم في الدين من حرج أبز الدين أبز الشريعة أبز سني دشجر تتسقم أي جبر لنا وقال سبات حجيت بترخص عن تدع خيط كاسني بتربز في قدلك كم قدلت جيرو يوسدو مثلا حدث أما قشالو تدع أي منتاج قد شو تتصوميلو نت ويدماني نتي لا بالعكس نتي زفت أرسب نمنتاي دي تتصوميلو دقاوم سبالو هاي دخامال لكاي خلاص رب العالمين رخصة هاي بكاندو ولا بأيركي ولا طعم مقشا يكون مقشا انت دا خوينو كتصوم يتيلو كفطر يتيلو حدث كفطر يخيلو بل حديث قالو إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته كم تربي نتي ذنبي كتقبر كل خاد تصلو نتي رخصة نتي فقاد ذهبك ختكف تصمون كل خادماني أجر لك سنة لك مالتي لكن اختيار لك مقشات خوينو تصمك خير تفترك خير كلتيو لكن تدعى تصيمك تشجر انت تدعى خوينك خالفت السنة نا تشجر كخلقها تصوم خلاف السنة إذا دولو مالتي ولهذا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم شوف تفهم ناتاتو بحنسب بزحت جيشهم قال يوم افتيرهم قال يوم دماني تصيمهم توم دصومون توم زفترون من تيافتركم ايبولومن توم دفترون توم دصومون من تايصيمكم ايبولومن كله على حسب التياسير كم تزقولو غيرو مالتي اذن الشريعه كل جزء مستني عقمنا يدق سباتي خير مالتي يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا له ابن ادم ضعيف له وخلق الانسان ضعيفا اذن مناسب مستضعفناتو رب أفقدلو دو الكاسجد بواسير برتع عمر دينيرو عمران بن حسين زتبهال الصحابي يا رسول الله خمزي ليت اقام الله يلوم
صلي قائما إلمو دويل كاسجد فإن لم تستطع فجالسا تدا زيكيل كخفيل كاسجد إلمو فإن لم تستطع فعلى جنب تزيكيل كادماني بقوبو خوينكا سجد إلمو مالتيو إذن الدين يسر إن الدين يسر إلم نبي عليه الصلاة والسلام بحديث الصحيح دين يسير فوكيس كبدا يكونن ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه مستدين مسؤول كل كمالي كل تعريلك شدة أنت أجيرك ناتشجرك خلخ أنت أتفتصمون تداخلينك جن ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه كشنفك إمالتي فسددوا وقاربوا وأبشروا لهم ببتزكى لك عمي بوجبريقة حميم كان لخادو كتب لايك كان من تاي تشجرك نان تغزخ خلخ دو تبل كفليخا حميم كان كلخا من تاينا تشجرك تتصوم أفتر حجي كالي جزي ما نتقديو إذن فسددوا وقاربوا وأبشروا إلهم نبي عليه الصلاة والسلام من البقى قال سبع له حجي دكاس متسوه خلاص أي كعلنا له لا كسجد يا صلاة الليل له بحيل يسجد لا خلاف السنة إذا مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام معاذ بن جبل وأبا موسى الأشعري اللي يخمم من يمن دعوة خبروا أجيخ مسكلا أقوم تايلهم يسيروا ولا تعسيروا لهم أفكسوا إخم أي تشجروا سبيلهم يسيروا ولا تعسيروا دحري دماني وبشروا ولا تنفروا أبشروا أي تتصابوا بإخم لهم إذن انتهي بالعلماء أن الأصل في الدعوة التيسير الأصل بشريعنا تيسيريو أن التنفير ينافي مقصود الشريعة كتشجر نسب كتتصابوا لا أن بالكا نتي رخصة زخونة رخصة كفتصوم خلو لا إلكا خد كلهم تنفير كتقبر زي مقصود تدليتنا الشريعة يكونن أن الشريعة قائمة على جلب القلوب لا تنفيرها نبدأ سبات كتأكب دائمبر يعني كتهدمهم بشريعة أي إزازة كاني مالتي يسيروا إلى دعوة يمدخلوا دلو يسيروا ولا تعسيروا وبشروا ولا تنفروا إلى ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حد وانس خطبة قبريرو مع مسجد ريتبلوا بيت معدوس سبت أكبوا حد سبعي أبرسيو دويلهم فقال ما انتهي دا يزيلهم قالوا سائم صوامائي تشجيروا قال ليس من يعني قياشي كوينو لكن صيم الليل إلى من الرسول عليه الصلاة والسلام حجي تشجيروس ما يعني بروس يفصلوا ويقلي بلونيرهم فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلهم ليس من البر الصيام في السفر لهم أما قشا هوينكا كتصوم كابتبير كابتصبق يتباهلوا دذكر يكونن إلهم نزخهم إلهم مالتهم نمنتايكم إلهم لأنه تشجيروا مسرعي ومالتهم كمو النبي عليه الصلاة والسلام حد أوان تايريهم حد سبعي سبات مسؤول تأكيبهم أبكالي رواية مالتهم فسأل أنتي خوينهم يوم إلهم النبي عليه الصلاة والسلام فقالوا أزي أبو إسرائيل بهال كونياناتيو نذر تماباتعو انتهي له تماباتعو رأي ربعة نقرة أن يقوم ولا يقعد دو كبليه زام تمابات عاسن كم زي أنت الأرخيبا انتهي له أن يقوم ولا يقعد دو كبليه كفايب لنيلو ولا يستذل أبتسلال دلو تطوايب لني بتحي كخونيلو ولا يتكلم مسب دماني أي زاربني ويسوم كومو دماني كتصومي إلوس نذر غيرو إلهم الرسول عليه الصلاة والسلام هذا بحديث الصحيح له انتهى لهم النبي عليه الصلاة والسلام بولوا أزز ويلهم فليتكلم يزارب أبشريعنا يتزارب زبل يلن وليستذل أبتاتسلال كيدو أبتسلال كوفيبل قدنا مشكعته زبلو يبلون وليقعد كوفك أي بلي لهم دو الكا بدي صلاة دو الكا عبادة يبلنان وليقعد لهم وليتم صومه تاسيام قن شرعه سلزخون تاسيامه يقتسل لهم لكن أبتسأل خيدي لهم بل أبكالي رواية تايلهم إن الله غني عن تعذيب هذا نفسه لهم نفسك عذب سني ربي ناي ربي دليت هيكونن إلهم نبي عليه الصلاة والسلام وجههم مكم ودماني ثلاثة سبات هم دا رسول متيهم شبابهم إلهم
كما يبا عبادة ناي رسول لهم لتنانست ناي رسول حتيتهم مالتهم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم كم ناي رسول كم هنقبرين لهم يمنسهم فلما أخبروا كأنهم تقالوها ناي رسول نجيرهم رسول عليه الصلاة والسلام يدقسوا يتسؤوا يسودوا يصوموا يفطروا خمس يويلن هي ناي رسول عبادة وسط زخنة سميعهم مالتهم كأنهم تقالوا والله يزيد أبو وحد يزي عبادة زي إلو فقالوا دحري ملي سمتايلو من النحد حدهم وأين نحن من النبي نحن كخم نبي كنان قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر نايز حلفا نايد متسين ذنبهم تغفر له من ديو ووحد تقبورس رسول ذنبهم تغفر له ميو إلو من النحد حدهم دحري حد خباتهم تايبل أنا أصلي الليل أبدا أنا كابزا لوميزيا دحري لومي أيدك اسني بليتيلو ملو ليتخ سجد كحدريلو وقال الآخر تحدد من تايلو وأنا أصوم الدهر له ولا أفطر عمت ملو كي يقارسكو كتصوميلو وقال الآخر سالسايد من تايلو أنا أعتزل النساء أنا دماني أي مرعوني إلو قال ساب عبادة يترح خيديلو فلا أتزوج أبدا إلو فجاء إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم نبي عليه الصلاة والسلام ناب أمتيهم بسخاتكم دهم كمزن دبولكم إلمم أنتم الذين قلتم كذا وكذا أما والله لهم رسول عليه الصلاة والسلام محلهم إني لأخشاكم لله أنا كابخاتكم نلعلي نربي يفرح وأتقاكم له تقوى الله كابخاتكم نلعلي نبرب اللني لهم لكني إلمم أصوم وأفطر أنا عمت ملا يتصومني يتصوم يفطر وأصلي وأرقد ليتي يسجد يدقس وأتزوج النساء إمرعاوية دمايلهم فمن رغب عن سنتي فليس مني كاب سنة ناتي قدفنا بكالي الزخدة كابايا يكونن إلهم نبي عليه الصلاة والسلام إذن أن الغلو في العبادة ليس من السنة غلو كتقبر كاب حقي كاب لك كتعلف سنة يكونن أب شريعنا أن التقرب إلى الله لا يكون بمخالفة هذه النبي صلى الله عليه وسلم سنة نيرسول خالفك بو عبادة ختقبر نابرب ختقرارب انتدأ خوينك ازي نابرب سبحانه وتعالى تقبال النت يقولون أن ترك المباحات تعبدا بدعة نتي فقد زخوني مباح دخوني نعو قديفك نابرب ختقرارب انتدأ الكا زحدش مهزو بدعة متأزل لخائم تمباح دخونت فقد دخونخ كابو ختحرم نفسها يبل كان مالتي إذن أن السنة باريت السنة قائم على التوازن مع كلاي بين الروح والجسد نروح كان تايدلو عبادة إيمان يدليو مسجد يدليو خلاص سجد تجسد دماني راحة تدلي دقس دماني إذن أن من زعم أن التشدد أقرب للتقوى فقد خالف للنبي صلى الله عليه وسلم تسبب كان مترار كاب حق ودحلفه تقوى دبل انت دا خوينو فرحنا يرب غير زري انت دا خوينو زي خلاف السنه مالت ولذلك علماء انتايلهم ازوم سبات زياتهم زوم شباب زياتهم ارادوا الخير خير دي اليوم لكنهم اخطاوا الطريق تامن قدقن تقاقيهم لهم ولهذا النبي عليه الصلاه والسلام حديث انس حد اوان مسجد مساعتوس قمد ريوم قمد كابتن ابتي كم مستحد مثل يعني دو مبالي ريوم حجين تايزي إلمهم دخل المسجد فإذا حبل ممدود بين الساريتين أبكلت عندي أبو تأسيره فقال ما هذا الحبل تايد ألوزي قالوا هذا حبل لزينب ناي زينبيو فإذا فترت سجدوني حجين تدعى دخيمة أبو تحز أبو تدقف تعلقت به فقال النبي صلى الله عليه وسلم حلوه فتحوا وزقمد زيلهم فتحوا ويلهم ليسلي أحدكم نشاطه حادث نشاط انت دعالو خوينو يسجد فإذا فتر انت دعا دخيمو دماني فليرقد سقاب قمد حيزات انتلتلا بخوينا خسجد لا فتحوا ويلهم عليه الصلاة والسلام وهذا في الحديث الصحيح إذن العبادة مبنية على النشاط عبادة مع سيخة تقبر فرد تخوينو فرديو كتمال عليك سنة تقبر دليخة على النشاط نشاط عليك
دقاس قالوا يسب انت لك والله دقاس ابي نحديرو خلاص دقاس ابي كاسجد لكن دقاس مصيني مره دقاس دوك بلاي كالكون لكن كسجد حدير بلك لا خلاف السنه غيركا اذا تعذيب النفس ليس من الدين نفسها مش غارسني كاب دين ايكونن اتي افضل تدبلت انتايو قطع العباده عند الفتور سنه تفصم صنيحكا دخيمكا حجي قارص يخا እታት ድለይንታ ዳኢም ድኾነት ቀጻልነት ዘለዋ ቀስና በልካ በተዓቅምኻ ተሰርሓ ንሳኣታ ዝበለጸት ولهذا النبي عليه الصلاه والسلام في روايه البخاري حديث عائشه انتايلهم اذا صلى احدكم يلوم فليصلي على نشاطه حدث انتدا سجد الله كون بتا نشاط دلاتو فاذا فتر تدا دخيمو فليقعد يلوم خلاص وكفي بل يقارصو صلاه الليل مالتي احب الاعمال نبرب انتاي استفتون أدومها وإن قل ولا توحد قصال الزخونت قال حجي خلاص عبدين مسبله ملؤ ليتي فرقاي سجدا فرق ادماني دقس خلاص وندا تشغرون كله حدا دماني بتاتكالو قرب سجدو صلاه الليل يدقس እዚ ቁርብ ሰጊዱ ድቅስ ክንደ ዓመታት ከማ ይሉ ቆጽላሉ እቲ በሐንሳብ ኩሉ ፍርቅለይት ሰግድ ነይሩ በድሕሪው ዓመታት ምስጋድ ገዲፎ አይነይት ትበልጽ እንተዳልካ احب الاعمال الى الله ادومها وان قل تزتفتو ናብ ረቢ ዘቀራርበካ ስራሕ ቀጻልነት ዘለዎ ولا يوحد ቀጻልነት ዘለዎ ولا يوحد اذا اذا آية ናይ صيام رب العالمين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يلو الآية دحرين تايلو فمن كان منكم مريضا أو على سفر تحمم سب ويمقشاد له فعدة من أيام أخر له إذن لا صيام مع المشقة الشديد قاتم بقود شجر سب أب إرهاق دبتصح انت دا أخوينو صيام يقولون مالتي لا كفتر يزلو لا رهبانية في الإسلام بالإسلام رهبانية فلاسي زبها يبلنان كيدو بحيتو كاب عالم أقاريسو كلت لا بين الروح والجسد كلتي خاتم مالتي تدع حادثة تشدد مقبار تيك لعلى عمخا مسرح كم تقوى جيرو كم فرح ربي جيرو تدع دوستو خينو فقد أساء الظن بالشريعة الشريعة كم يبلنان مالتي إذن ربنا عز وجل صيام عزيزنا لكن فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر كله إذا شريعتنا تيسير وسهل مخانو بزن آياتنا الصيام إبرهلنا مالتو ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من عباده الذين يفهمون الدين أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد بارك الله فيكم.